متابعينا الكرام، مساء الخير عليكم من افتتاح مستر اكس. انا سعيده واتشرف اني اكون واسوي هاللقاء مع المنتج احمد سبكي. مساء الخير. مساء الخير يا فندم، اهلا وسهلا. احنا اللي سعداء بيكم والله. اول شيء شو بتحب تقول عن مستر اكس باختصار؟ مستر اكس ايوه، اللي احنا ما نقولش، احنا الناس تدخل وتشوف وهي اللي تقول. صحيح. طب ليش دائما نحن نسوي الصحافه تدعونها تسوي لقاءات قبل عرض الفيلم؟ فممكن في اشياء ممكن نحن نشوفها بالفيلم ممكن نوقف عليها او ممكن نسال نبحث فيها. نحن محققين صحفيين. انت ممكن تتحققي بعد ما تشوفي الفيلم، انما الباقيين اللقاءات الباقيه دي افتتاحيه للفيلم وكنوع من الدعايه. فما مش شرط ان هم يشوفوا الفيلم، ان هم مش هيسالوني الموضوع ايه وهنتقدوا الفيلم. هم مش هينتقدوا الفيلم، انت بس اللي هتنتقد الفيلم. استاذ احمد، دي شغلتك، فاهماني؟ تمام. دائما كانت مصر الصناعه السينمائيه عندهم مثل الرز، مثل القطن. فاليوم هل بعدها موجوده هذه الصناعه؟ هي موجوده، هي ما اتغيرتش، بس في ناس دخلت على بعض الحاجات بتخربها بالكذب والايرادات الكذابه والحاجات. الناس بيتحاموا، انما الصناعه موجوده ومصر هتفضل رائده، ومصر هي كل حاجه على فكره. تقصد يعني السيناريوهات او الافلام الانترتينمنت ناس ما يقولون يعني؟ لا، مش الافلام. النهارده احنا بنعمل افلام وعايزين نخلق، يعني في نوع معين من الناس بيسمى تحت اسم معين بيتكلم، يقول الافلام دي هي نمره واحد، وبيخفز وعايز يخفز ببقيه الحاجات الارض، بقيه الافلام الارض، مع ان كلهم واحد، فاهماني؟ مع اختلاف النجوم. يعني كريم مش زي كرارة، وكرارة مش زي تامر حسني، وتامر حسني مش زي احمد فهمي. كل واحد ليه جيله وليه وضعه، فاهماني؟ على راس الناس دي كلها كريم عبد العزيز طبعا، مع ان مش فيلمي، فاهماني؟ انما الباقيين بقى يعني في ناس، يعني مش عايز اتكلم في الحاجات دي علشان محدش يزعل. من السبب طيب وراء جنون العظمه نفس ما يقولون للفنانين؟ من وراء هذا؟ من اراد الله ان يملكه اصابه بالجنون. انا ايراداتي اعلى ايرادات، وانا ايرادات اللي خلق الحاجات دي ناس معينه دخلت على السينما وهم اللي عملوا. انا الاول، وانا كنا بننزل، الناس بتنزل نتكلم عن العمل نفسه، كنا بنتكلم عن العمل، عمل حلو مناسب لكل الناس، عمل جميل، فيلم حلو، فيلم سينما. انما النهارده بنتكلم انا ايراداتي اعلى، انا عامل تريليون، انا عامل 2 مليار، انا عامل مش عارف ايه. كده الرساله وين طيب؟ كده الاجنده وين؟ فين؟ ما انا عايز اعرف اللي بيقول انا عامل 2 مليار ده في السينما، الممثل اللي بيقول كده ده او الموزع بتاعه، انا عايز اعرف فيلمه شكله ايه. يعني الازمه مثلا ممكن تقول ان الازمه مش صناعه سينما دي والله، اللي هو عاملها دي مش صناعه، ده سمك لبن تمر هندي. توجه لهم رساله تحب تقولها من شيء؟ ابعدوا عن المهنه، انتوا وحشتوا المهنه بالكلام ده. 2 مليار و3 مليار و4، انا عايز اعرف الميرات دي بتعمل ازاي. ما انا عايزين نعرف برضه، فاهماني؟ ليش فيلم الرسالة حقق عالمي يا جماعة؟ ما فيش رسالة في الفيلم نفسه. يقولوا لك انترتينمنت ترفيهي، لكن عند الأوروبيين حتى الانترتينمنت في هدف وفي رسالة. طبعا. متى تصبح السينما العربية ذو هدف ورسالة؟ لما دول يمشوا منها، اللي بيعملوها دول يمشوا منها. طبعا شايف قلبي كتير. بس لما يمشوا، عشان هم كدابين بس. مين الفنان اللي مش ممكن انت تتعامل معاه بدون اسباب؟ انا اتعامل مع اي ممثل الحمد لله، يعني كل الممثلين معظمهم طبعا، مع اختلاف الناس. كرارة حبيبي، كريم عبد العزيز حبيبي، كل الناس دي على دماغي كلها. انا ما بتكلمش على الممثل نفسه على فكره، انا ماليش دعوه بالممثل، الممثل ملوش علاقه. هاجس كل فنان العالميه. طيب اليوم انت تشوف ان شو المقومات الفنان العربي اللي يصل للعالميه؟ ما عندناش ممثل اللي يصل للعالميه، هو ممثل واحد بس. وسط عمرو واكد وسط. لا، عمرو واكد مش عالمي.
هو اساسا ما كانش علامه عندنا في مصر ولا وطني اساسا، مع احترامي ليه يعني. مشكله وطنيه، مش حكايه مشكله وطنيه ولا السياسه تفرق الشعوب، ولكن الفن يجمعهم. هو كان عندنا ممثل عادي جدا جدا واقل من العادي كمان. انت فاهم علي؟ ها؟ الثقافه تجمع الشعوب. هي مصر عملت له ايه؟ هي مصر عملت له ايه؟ ما انا مش فاهم يعني. هيسمعك العالم كله. اقول له مصر ام الدنيا بس، وانت من غير مصر ولا حاجه. من حق. احنا جايين لعندكم على مصر ام الدنيا. هتستقبلونا؟ تنورينا وانتم منورين دبي، ودبي منوره باهلها يعني. كلمه حابب تقولها اليوم من صميم قلبك؟ كل الناس تدخل مستر اكس. تعالوا واحضروا مستر اكس، وانا انتظروني، انا راح اقول رايي بعد مشاهده الفيلم. يا ريت واسمع رايك وتشوفيني كده وتقولي لي رايك.